السلام عليكم، اهلا بيكم في مطبخي. النهارده السبت ومش هنعمل حلقه السبت المعتاد بمعنى الكلمه. متهيألي من الطبق والشكل ده عرفتوا هنعمل ايه. هنعمل ترند اللي ماشي اليومين دول في السوشيال ميديا، ترند الكسكسي السريع. واقول لكم اذا كان يستاهل ولا ما يستاهلش. الصراحه هو يستاهل. هو هياخد مننا مجهود شويه، لكن الصراحه طعمه تحفه ولذيذ جدا، وما يختلفش عن اللي بنجيبه من بره، بل بالعكس يمكن احسن. واحنا عاملينه في البيت، سواء عاملينه بقى بزبده بسمنه. الصراحه يستاهل ان احنا نجربه ونعمله. جربوه واعملوه وان شاء الله يعجبكم. تمام. شايفين جميل ازاي؟ ومش هستخدم الكبه في ان انا اطحنه او حاجه، كله على البوتاجاز او في الطاسه باذن الله. تابعوا الفيديو للاخر وان شاء الله هتبقوا اساتذه فيه. طاسه على البوتاجاز وحطيت فيها معلقه سمنه، لان انا هستخدم كوبايه واحده نفس المقادير اللي استخدموها كل الناس. انا هستخدمها كوبايه واحده، عايزين تضاعفوا المقدار اللي يعجبكم. عيرت كوبايه عاديه، كوبايه الشاي بالسميد الناعم او دي البسبوسه. تمام. وحطيت معلقه سمنه وانا موطيه النار هاديه جدا على فكره. ابتدي اقلب فيه لحد ما يتشرب تماما تماما بالماده الدهنيه. يعني أنا تقريبا قعدت حوالي 10 دقايق في شفتوا النار عامله ازاي؟ 10 دقايق في التقليب ده، تقليب مستمر لحد ما سخن وشرب الماده الدهنيه. تمام تمام. مش عايزين نستعجل عشان يطلع معانا كويس. طول ما احنا، هو الناس دي ما كتبتش علينا، في ناس طلعت على السوشيال ميديا بيقولوا ان هم كتبوا علينا. لا، ما كتبوش علينا، بس هم ما قالوش ان هو ان احنا نعمله بتأني. فانا قعدت اقلبه في الماده الدهنيه حوالي 10 دقايق، وبعد كده جبت كوبايه ميه مغليه. تمام. وحطيتها على على الدقيق. زي ما انتوا شايفين كتل اهو، المعلقه حتى اتكسرت وانا بقلب فيها. هنا بقى هنطول بالنا شويه ونخلينا صبورين شويه، ونبتدي بقى نقلب في العجينه دي. احنا عايزين كل الرطوبه اللي في الماده دي تخرج، او في العجينه دي تخرج. تمام. عشان التكتلات دي تفك، لازم الرطوبه دي تخرج. لو ما عندكيش صبر في المرحله دي، ممكن تركنيه يبرد وتضربيه في الكب. لكن انا كل الخطوات عملتها في الطاسه. جبت الهراسه بتاعه البطاطس، او لو عندك مضرب سيليكون، ممكن نفضل نفك التكتلات بالمضرب او بالهراسه بتاعه البطاطس زي ما انتم شايفين. هي ساعدتني مع الاسباتيول طبعا. اقلب شويه وافك بيها شويه. فضلت كده معاها واحده واحده لحد ما كل التكتلات اتفكت زي ما انتم شايفين. كل ما بضرب كل ما انا ما بعجنش. احنا بنفك التكتلات، مجرد ضغطه بسيطه تفك اي كور من العجينه. تمام. وكل ما بنقلب على نار هاديه، كل ما الرطوبه هتخرج من العجينه، كل ما هو الحبيبات بتاعته هتفك وهيصبح زي الرمله بالظبط، او يصبح نفس الشكل بتاع الكسكسي المتعارف عليه. الاداه دي طلعت تحفه بجد ولذيذه جدا. ما عندكيش صبر زي ما قلت لك، ممكن في الوقت ده هنحط في الكبه ضربه بسيطه، مش هنعجن برضو. احنا عايزين نفك التشابك ما بين حبيبات الدقيق. زي ما انتوا شايفين شويه بشويه عمال يفك اهو. كل ما بستخدم الهراسه، مش بهرس يا جماعه، بفك التكتلات فقط. تمام. كل ما بيتحول للشكل الطبيعي بتاع الكسكسي. شايفين عمل ازاي؟ تمام. خد تقريبا حوالي تلت ساعه، يعني المرحله دي تقريبا خدت تلت ساعه. ما شاء الله. شايفين عمل ازاي؟ انا فضلت وراه لحد ما فك خالص. ولا استخدمت كبه ولا استخدمت مطحنه ولا اي حاجه، كله على البوتاجاز والنار شغاله، نار هاديه جدا. انا مسرعه الفيديو، لكن في الطبيعه او في الواقع انا ما كنتش اهرس، كنت بفك بس التشابك ما بين حبيبات الكسكسي. خلاص كده جاهز معايا ما شاء الله. كله فك اهو بقى ما شاء الله. خلاص ما عادش بقى فيه ميه او رطوبه خالص. تمام تمام. حلو قوي. نبتدي بقى نقدمه، نحطه في الطبق بتاعنا طبعا. ويستحسن ان احنا يهدى شويه عشان ما يدوبش السكر البودره اللي احنا هنحطه على الوش. حطيت شويه في الطبق طبعا. وعايزين تسخنوا لبن وتحطوه عليه برضه، هيبقى تحفه قوي اللي بيحب الكسكسي باللبن زي حالاتي. تمام.
زي اللي بنجيبه من بره بالظبط تماما يا جماعه. حطيت عليه بقى السكر باودر بتاعنا، وزينوه زي ما بتحبوا، زبيب، شويه مكسرات. اللي ما بيحبش الزبيب ما يحطش. عايزين عندكم جوز هند حطوا جوز هند، اللي يعجبكم. واستمتعوا بطبق كسكسي عالمي ولذيذ وسريع، وان شاء الله يعجبكم. وشكرا للي عمل الوصفه دي او اللي اخترع الوصفه دي، بجد بجد شكرا. جربوا الوصفه دي ومش هتندموا باذن الله. اشوفكم في فيديو جديد، ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناه. باي باي.